بقالنا ساعة قاعدين يا صبوه ولا فاهمين حاجة. أبو هشيمة عنده وصل. هم هم تعالي يا بنت. مكاننا عبش صح، لكن هنقول ايه؟ وده المكان اللي يليق بيك يا بنت الدلالة. عايش عايشني خدامة ليك، بس ما تسيبنيش انا والنبي. لا مو انت مش هتعيش كتير. قطرك بينزل بضاعته. لميتك من الشوارع يا بنت الدلالة. الآخر بيقولي لو كنت راجل. لساني تقطع. أنا مش هقول كده تاني يا فرماوي. اسم العمدة. العمدة فرماوي. نسيت أقول لك إن ده هيبقى بيتك الجديد. بس يا خسارة مفيش ناس هنا دب فيها الروح عشان لسانك يفلت وتبين لهم من جوزك. أقرب مكان ليك هنا جبانة فساقي ميتين، وهجهز لك فسقية، ويا بخت من اللي جيله أرض بدل ما الدنيا تنطره. شفتي كيف أنا كريمة معاكي حتى في موتك. أبو هشام عينكم عليها، محدش يقرب لها. عمرك كبير